هلو، اشتقتوا لي؟ طبعا يا شباب مثل ما بتعرفوني انا ولا مرة نزلت ب game متت ولا game، كله win معلم، ما في مجال. هون طبعا نزلت بالمدينة، هربت من واحد، شوفوا شو سويت له. انتوا شوفوا نسبة ال IQ عندي 3 مليار. تعال معلم طوبز طوبز لعمك عم مرشد. عم طوبز. طبعا هون واحد راسه مربع سلف علي نيت، حكى لي صاحبي والله لا اخذتك حقك، ما علي حقك راح اخذه انا، فشوفوا شو سوى. اسف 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 اسف. طبعا يا شباب صاحبي هون استخدم اسف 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 بدل زر الضرب، فاعذروه. راح اترككم مع لقطات جلد حماس نار اسطورية شلولخية، بس لو تشترك مشان اطلع لك لقطات اكتر واحلى، وهو الصراحة زر الاشتراك بدعمني مشان اكمل بالمقاطع، يعني انزلكم مقاطع اكتر، فيا ريت لو تشترك يا حبيبي يا حب قلبي. خليك مع المقطع مشاهد ام اخت عرض شرف ام الممتع. لاوي حبيب قلبي ابو حسين، انا خادمكم الصغير، انت عندك نقص بشخصيتك. مبدئيا في واحد جوا راسه مستطيل ما بده يطلع، هيو طلع. تعال يا زميلي يلي فوق في شرفك، اصبر اصبر اخذ cover بعدين تفايت، اصبر. شو؟ ليش؟ مين انت؟ وراي واحد. مبدئيا سامع صوت واحد برا، تعال فوت لجوا يا حب قلبي، تعال. على اليمين كمان واحد. عندك قوة؟ يلا جيت، شيل ايدك عن صاحبي يا وسخ يا ندل، تعال بلاك نوك finish، تعال تعال بلاك نوك finish، فوت انت الثاني لجوا. كم مرة حكيت لك ما بتطلع من دون اذني انت، كل ما بتطلع بتتصور. اطلع اطلع من دون اذني يا زلمة، خلص. مبدئيا في اثنين تحتي على فايتو، يا رب بسم الله الرحمن الرحيم. اول واحد تعال زميلي، الثاني واحد فوق عم بيسرق كلات، يفكح عينك، كلي كلي اغلى منك والله، جاي اشقك شك اشقك شق. طبعا يا شباب مبدئيا نشوف سبايدر مان عم نط من فوق. طبعا لا تواخذوا غيث، غيث بدال مخه في صندل، الحمد لله رب العالمين. الثاني فوق راح نفنش غيث بوكسات مشان الثاني ينزل يفزع له. مبدئيا بشينا صاحب غيث. طبعا يا شباب راح اقول لكم على مهارة ضروري ضروري تعلموها اكثر بالاحتراف، فن المراوغة والهروب. شوفوا شو صار معي. طبعا هون اكثر سلاح بطاطا aim طشر هذا السلاح، ما بعرف ليش اصلا نزلوه باللعبة ما بعرف. طبعا شباب هون بدك تهرب، بتشوفه بتهرب، بتنط بالبالونه، بتضرب بال fire بقى، ايش بدك تسوي ما بتعرف. هون بقى ضروري بدك تتعلم مهارة انت شو قميص وجري، يعني ضرورية. وهيك بنكون خلصنا المقطع، السلام عليكم. حبيبي ايش فرحان على حالك؟ لسه في 3 دقايق لحتى يخلص المقطع، خليك مع المقطع وشوف الجلد، راح اترككم مع لقطات جلد نار. صلي على النبي، والمشترك ينزل يشترك، اشترك رحمة لدينك، ليش ما تشترك؟ خليك مع المقطع، مشاهدة ممتعة. Marked a location. طب خذ هاي لاني ما عم ترد. I got supplies. هذا كم غيره؟ بكره تندم يا جميل. I need you.